السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله ينجيكم من هذا الوباء هذا يا ربي امين. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي زوينة بزاف بزاف الناس اللي عندهم الضيقة والناس اللي كيكحبوا يعني وعندهم عندهم الامراض ديال الكحبة والضيقة. المهم بلا ما نطول عليكم دابا نجيكم المكونات اللي كاين في هذه الوصفة هذه. المكونات هما بلا ما نطول عليكم نجيكم المكونات. تصير فيه القرنفل والاخر فيه حراق السوس. فوائد ديال القرنفل زوين بزاف زوين بزاف للكحبه واللي عنده المناعه ضعيفه. اما حراق السوس زوين للكحبه والضيقه. هاد المكونات بجوج زوينين بزاف بزاف للناس اللي عندهم الضيقه والناس اللي عندهم الكحبه ديما كيكحبوا. نتمنى تجربوا هاد الوصفه ضروري حيت غادي تفيدكم بزاف. المهم دابا نمشي نوريكم طريقة التحضير بلا ما نطول عليكم. المهم رجعت لكم من بعد ما درت الماء يسخن في الكاسرونه، خليته شاغله مزيان. المهم انا غنلوح المعلقه الاولى ديال القرنفل وغنزيد اللوح الثانيه وغنزيد واحد شويه حيت انا كثرت الماء، وغنخلط المكونات مزيان وغنخليه يطلق مزيان المكونات اللي فيه ونرجع لكم. رجعت لكم من بعد ما القرنفل طبخ مزيان وطلق كلشي المكونات اللي فيه. غتعرفوا بان القرنفل طلق مزيان، غتلقاو بان اللون ولا اصفر. المهم غنخليوه دابا يبرد واحد شويه ولكن ماشي يبرد غير يطفى، وغنكمل معكم كيفاش درت ليه. ها نتوما دابا شوفوا مزيان اللون كيف عطى. قربت لكم الكاميرا. نتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه حيت غتنفعكم بزاف وبالشفاء ان شاء الله. المهم هذه هي الوصفه كما كتشوفوا كما شاركتها معكم. راك شفتوا كيفاش غليت القرنفل وكبيته، يعني غادي تشدوا داك الكاس ديال القرنفل وغتاخذوا معلقه ديال حرق السوس غادي تاكلوها وتشربوا داك القرنفل. ولكن نتوما صفيو حيت انا ما لقيتش الصفايه. صفيو باش دوك الحبوب ما يبقاوش في الكاس. وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه والله يشافي كل شخص مريض. هاد الوصفه زوينه للضيقه وزوينه للناس اللي عندهم الكحبه. كنتمنى تشاركوها وشكرا للمتابعين ديالي. الله يعاونكم.